أنما ينحط من صبب ارتقى، وكان يصافح المصافح بيده الشريفة فيجد منها سائر اليوم رائحة عمرية، ويضعها على رأس الصبي فيعرف مسه له من بين الصحبية ويدرى. يتلألأ وجه الشريف تلألؤ القمر في الليلة البدرية، يقول لا علم قبله ولا بعده مثله ولا بشر يرى. عبر الله محمد الكريم بعرف شديد من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على هذا النبي الكريم. وكان صلى الله عليه وسلم شديد الحياة.